اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في حلقة جديدة من البودكاست ديالي. اليوم البنات هذا الفيديو هذا مهم لكم، مهم لاي بنيته، مهم لاي امراة مزوجه عزيبه، لاي وحده، لاي انثى، مهم ليها. البنات اليوم غنعطيكم واحد الروتين اللي الا تبعتيه غتولي كتشقشقي، غتولي beau gosse، غتولي زوينة، غتولي اللي شافك يقول ما شاء الله. البنات اول حاجة غنهضر لكم عليها هي البنات توقدوا عافاكم، حيدوا منكم العكز، حيت هادشي اللي غنقول لكم الا درتوه وانا بغيتكم ديروه وترجعوا عندي، ديروا غير سيمانه ورجعوا عندي وقولوا لي فاطمة الزهراء دعيو معايا، غير دعيو معايا، قولوا لي الله يسهل عليك، غير دعيو معايا فقط الدعاء. البنات اول حاجة حيدوا منكم العكز ونوضوا توقدوا، ديري هادشي اللي غنقول لك اختي صافي. المهم اول حاجة اللي غنهضروا عليها هي البشرة ديالك اختي. البشرة ديالك خاصك تهلاي فيها، كان فيها الحبوب غتحيدي، كان فيها الكلف غتحيدي، كان فيها تصبغات غتحيدي. وهذا الشيء ساهل بلا ما يبقاو يكذبوا عليك يقولوا لك ديري هذا الكريم ديري هذا، الاشهارات الخاويين. البنات ما تيقوش، خاصكم تعرفوا المادة اللي غتستعملوا. المادة قلبوا على كريم فيه ديك المادة فقط، ما تبقاوش تسمعوا لهادي دارت هذا هادي دارت هذا، ولا ديروا الوصفة هذا الروز هذه وصفات زوينين، ولكن بعض الوصفات ماشي كلشي، حيت كاين بعض البشرات الحساسين المختلطات الدهنية راه ما كيجيوش معاهم الوصفات، راه بالعكس الوصفات كيزيدوا يخسروا لهم البشرة ديالهم. OK الوصفة خصك ديريها، ولكن ديريها بواحد ال attention. OK مهم نهضر لكم البنات على واحد المادة اللي غادي ديريها لوجهك، غتحيد لك الحبوب، غتحيد لك التصبغات، غتحيد لك الكلف، غتحيد لك اي حاجة في وجهك. هي البنات هاد الوصفة هي الريتاكنيل اولا الاكريتين، هو الريتينول. البنات غتختاري شي مادة في شي كريم ولا شي سيروم فيه الريتينول. انا نعطيك واحد الاختيار، كاين الريتاكنيل وكاين الاكريتين. شريو البنات الاكريتين ولا الريتاكنيل، المهم وحده فيهم غادي ديروها مع بيبونتين، ديروا نقطة ديال بيبونتين ونقطة ديال الاكريتين، وغادي ديروها لوجهكم نهار نهار لا. OK هذه بالنسبة للحبوب. بالنسبة للتصبغات بحال كديري لوجهك تقشير، كتخلي وجهك يبقى نقيقي ويكون صافي. ولكن البنات تبعيها، ديريها نهار نهار لا، ما ديريهاش يوميا لانها تقدر تحرق لك بشرتك، ديريها نهار نهار لا. المهم هذه اول حاجة. ثاني حاجة البنات ماشي ديري الاكريتين وتنوضي طيبي في الفران، ماشي ديري هاد الوصفة وتنوضي طيبي في البوطه. البنات اهم شيء يكون عندك واقي شمسي، يكون عندك غسول ولا غير صابونه الحجرة، ويكون عندك مرطب، لان الاكريتين راه الريتينول بصفة عامة راه كيقشر البشرة، وفي الاول منين يلاه كتبداي تستعمليه البشرة ديالك كتبدا تقشر، donc خاصك مرطب وخاصك واقي شمسي. المهم البنات واقي شمسي شري واقي رخيص بيافين، راه واقي بيافين l'écran ماشي بيافين ديال الحريق، شري بيافين وديريها لوجهك راه رخيصة. OK رطبي وجهك اختي في الصباح ملي تنوضي، نغسل وجهي يا بصابونه الحجرة يا بشي gel nettoyant. انا بالنسبة ليا كنستعمل Eucerin anti-pigment، غنحط لكم الصورة ديالو، داير 180 درهم. المهم البنات ولا صابونه الحجرة، راه صابونه الحجرة دايرة غير 2 دراهم. المهم تغسلي وجهك في الصباح، غدهني المرطب ديالك. المرطب انت اختاري اين مرطب ديري. المهم ثالث حاجة غديري واقي شمسي. واقي شمسي دائما دير واقي شمسي، لان البنات الا تهليتي في بشرتك وما درتيش واقي شمسي راه بحال ما درتي والو. واقي شمسي اهم حاجة. المهم البنات درتي واقي شمسي صافي النهار دايز عندك هكا. حاجة اخرى البنات، المهم حنا هضرنا على البشرة كيفاش تهلاي فيها، ديري لها هاد الخطوة وغترجعي عندي وغترحمي ليا الوالدين. المهم البنات غندوزو لحاجة اخرى، غندوزو لواحد الحاجة اللي كتبين لك الوجه ديالك، اللي كتخلي الوجه ديالك كيبان زوين، واللي كتخلي الوجه ديالك كيبان مقاد وكيبان، المهم انكم عارفين داك الوجه اللي كيبان انيق وكيبان beau gosse بصفة عامة. المهم البنات عندكم الحجبان. اول حاجة الحجبان البنات، انا ما غنقولش لكم نوضوا حيدوا حجبانكم ولا نوضوا قطعوهم ولا شي حاجة. انا البنات كنستعمل صبغة الحجبان، كنستعمل واحد الصباغه سميتها بيغن، كنستعمل لون بني غامق. هاد الصباغه البنات كتشديها. كتراسي حجبانك بقلم. المهم حجبانك يكونوا، المهم تراسي الفورمة اللي كتعجبك وغادي تصبغي حجبانك. رانا نحط لكم الصورة ديال هاد الصباغه هاد الحجبان، فهمتوا؟ وانتم قلبوا على الطريقة كيفاش كديروها، راه ساهله. كتشدوها كديروا منها شوية، كتخلطوه بالماء صافي، وكديروها بداك العود الودنين ولا شريوا ديك الشيته، راه فيها مشيطه وفيها باش تصبغي. هذه راه غير 10 دراهم. المهم البنات هذه من جهة. البنات فيما تمشيو للحمام ديروها، ما قدرتوش ديروها في الدار ولا ما عرفتوش، سيروا لمولات الصالون وقولوا لها ديري لنا الحرقوز، ديري لنا صبغي لنا حجباننا، وهي غتقاد لكم الفورمة. ومن بعد نتوما تعلموا لراسكم، راه ساهله، حيت داغي كتمشي يعني تبقاو تعاودوها وقت ما بغيتو. المهم البنات هذه من جهة. ثاني حاجة، انا في الصباح البنات فاقت، غسلت وجهي، درت مرطب، درت واقي شمسي ديالي. شنو ندير البنات؟ نشد anti-cernes، ندير شوية ديال anti-cernes باش ما نبقاش نبان ناعسه، ندير شوية ديال Benetint، ندير فمي شوية، وندير شوية في حناكي، ولا نشري غير هذاك شنو كيقولوا ليه، ولا نشري غير داك الدواء الاحمر ونبقى ندير هكا شوية فمي، غير شوية ندير شوية فمي صافي كنبقى نبان. وندير ماسكارا شوية ماسكارا صافي، حجباني راهم مرتبين، دايرة شوية anti-cernes، دايرة واقي شمسي، دايرة شوية ديال Benetint في فمي في خدودي صافي. البنات كتبقاي تباني زوينة وكتحمقي. المهم وبالليل راني كنعتني بالبشره ديالي، هذيك العناية اقسم بالله البنات الا غادي تضربي شهر ومن 15 يوم الاولى غادي تجي عندي وتقولي الله يرحم لك الوالدين، كنفك لف، كنفك الحبوب، كنفك التصبغات، راه ما تبقايش تشوفي الحبوب، راه ما تبقايش تشوفي تصبغات، غير تبعوها البنات. المهم انا عطيتكم خطوات اللي مهمة، والله العظيم هادشي هذا ما غاديش يقول لكم اي واحد، هادشي هذا كنعطيه لكم من القلب وعن تجربه، اقسم بالله الا عن تجربه. المهم البنات حاجة اخرى اللي هي شعركم البنات مهم. كنتي دايرة ليه بروتين مزيان، كان شعرك رطب مزيان، كنتي ما كتصايبيهش مزيان، مهم انك تهلاي فيه، تمشطيه بشي طريقه زوينة، ندير هكا شي مقبط هكا ونرفع شعري الفوق. المهم لبس هكا شي بيجيمه زوينة، نكون دوشت قبل، حيدت العراق، درت شي déodorant، المهم نرطب الجسم ديالي، لبست هكا شي بيجيمه نقية زوينة تكون كتجي معايا ياك. بالخصوص البنات المتزوجات هادشي هذا البنات خاصكم تكونوا حافظينه. تهلا في راسي، نبان زوينة، نبان زوينة في الدار ونبان زوينة برا، OK. المهم لبس بيجيمه ديالي نقية، نرطب رجيلاتي. راه كاينه واحد فازلين ديال العكر الفاسي، هذيك البنات بقاو دهنوا بها رجيلاتكم. لبست قشراتي صافي. عاود البنات اليديه، يديه ندير واحد الطويصه ندير فيها شوية ديال السنيده، ندير فيها شوية زيت العود، وندير فيها شوية الحامض، نعصر فيها الحامض ونخلطها ونحطها هكا في لافابو ديالي. نبقى في ما نبغي الناس نشد يدي نقوميها نرطبها ونمشي نعس. عرفتوا اليدين كي غيوليو راه ما شاء الله، راه الترطيب بوحدو راه كيبيض وكيفتح اليدين وكيعالج، OK. المهم البنات حاجة اخرى نسيت ما قلتش لكم، الشعر البنات انتم قاديتو شعركم البنات. كاين بعض المرة شي بنات كيكون كيجي معاهم شي لون ديال الشعر، كاين اللي كيجي معاه الكحال، كاين اللي كيجي معاه les mèches، كاين اللي كيجي معاه الصفار. المهم حاولي زعمي شوية، صبغي شعرك بشي لون اللي غيخليك تباني زوينة. انت فكري اين لون كيعجبك، شنو اللون اللي يقدر يفتح لك اللون ديالك اكثر. بالنسبة لي انا كيجي معايا اللون الاسود، انا عز عليا اللون الاسود بزاف، كنصبغ شعري باللون الاسود كيجي زوين وكي كيفتحني اكثر وكيعطيني واحد النظرة زوينة. المهم عاود البنات ندير حوايج ديال الزنقة، حوايج ديال الزنقة، حوايج ديال الدار، حوايج ديال الدار. نشوف البنات شنو الحوايج اللي يقدروا يجيو معايا. مثلا كندير الزيف، نشوف هكا شي لبيسات يجيوني زوينين، فهمتوا؟ نلبس هكا سبرزيله مع كسيوه مع زويف مع سويك، المهم نجي انيقه. ولا شوفي راه تقدري تباني زوينة غير بجليليبه، ولكن زعما اختاريتي واحد الجليبه زوينة، تقدر تكون دايرة جلابه غير 100 درهم، ولكن نتيا نقية وانتيا بشرتك نقية وانتيا زوينة وعرفتي ديري الزيف ومهم ومهليه في وجهك، غتبقاي تباني كتحمقي اقسم بالله. راه ماشي ضروري تلبسي حوايج غاليين، ولكن ضروري تكون بشرتك زوينه، ضروري نتهلا في راسي، ندير blush، ندير هكايا خفيف، ندير ماسكارا، غير داكشي خفيف البنات، كتبقاو تبانو زوينات وكتحمقوا بلا ما تبقاو تمشيو لل over. okay، المهم البنات، انا كنظن راني عطيتكم الخلاصة كامله. وفي الدوش البنات، ما تنساوش، في الدوش دائما ندير تبريمه، ندير gommage، نكون خارجه من الدوش نرطب لحمي دائما. هادشي هذا ديروه يوميا دائما. بالنسبة للتبريمه داكشي في الحمام مرة في السيمانه. اما بالنسبة لترطيب الجسم، فين ما تدوشي، مثلا كدوشي كل يومين، دابا البرد ماشي مشكل دوشي كل يومين، اما في الصيف كل نهار خصك تدوشي. نرطب لحمي، ندير déodorant، نلبس حويجاتي، كتبقاي تباني نقيه، فيك ريحه زوينه، كتحمقي. عاد البنات تقدري تختاري شي بارفان هكا زوينه، واخا تكون رخيصه، شي غير المسك، تبقاي ديريها هكا في يديك، كتبقى فيك واحد الريحة زوينه. انا عندي داك المسك ديال توت الرمان، واو كيحمق البنات. المهم دابا نخلي لكم حتى هو الصورة ديالو. كنتمنى البنات تكونوا استفدتوا معايا ودويت معكم من القلب. عافاكم، نوضوا تهلاو في راسكم، والله العظيم راه نتوما نفسيتكم هي شكلكم والله. وحنا البنات كنبغيو نكونوا زوينات، كنبغيو نكونوا انيقات، كنبغيو نكونوا beau gosse ات. راه ملي كتشوفي شي بنت زوينة كتبقاي تقولي ما شاء الله تبارك الرحمن. donc حتى انا البنات راه داكشي ساهل، نوض نتهلا في راسي، اي حاجة ما عجبانيش في راسي نوض. المداومة البنات، المداومه، كل نهار نداوم، فهمتوا؟ والبنات والله العظيم شي درتو غير هاد الخطوات اللي قلت لكم اليوم، والله العظيم كنضمن لكم انكم غتكونوا زوينات، وكنضمن لكم الوصفة ديال الوجه بالخصوص انا غتصفي لكم وجهكم وتحيد لكم الكلف والتصبغات واي حاجة في وجهكم. المهم البنات، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ونوضوا البنات توقدوا وكونوا زوينات وكونوا beau gosse ات. راه والله راه حنا زمان المظاهر، شي غير الزوج ديالك كتكوني معاه في الدار كيخرج كيشوف بنات انواع واشكال، فهمتوني؟ يعني حاول اختي نكون بنت الوقت، نتهلا في راسي، اي حاجة بانت ليا تقدر تزينني وتزيدني القدام نديرها، اي حاجة بانت ليا باللي راها تجي معايا نديرها، نزعم. نوضوا البنات، كل نهار رطبي، كل نهار اختي، كل نهار دهني، كل نهار تهلاي. المهم راه تهلا تلقى. البنات كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، الى عجبكم ما تنساوش تخلوا ليا j'aime، وجربوا الوصفة اللي عطيتكم ديال التصبغات والكلف والحبوب، جربوها وردوا عليا، ردوا عليا البنات. ما تنساوش راها رخيصه، ماشي شي حاجة غاليه. الا بغيتو تسولوني على شي سؤال سولوني في les commentaires. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، غتكون هاد la chaîne ان شاء الله زاهيه، وان شاء الله اي حاجة البنات تقدروا تستافدوا منها اللي انا جربتها، وما كنقولش لكم شي حاجة انا ما مجرباهاش، كنعطيكم شي حاجة اللي عن تجربه، اقسم بالله البنات ما نبخلش عليكم ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، مع السلامه.